السلام عليكم، السلام عليكم، صالحة رحال معكم toujours. Bon، المرة اللي فاتت c'est toujours نكملو la leçon تاع le corsage de base. L'autre fois قلت لكم بلي طلعوا 3 vidéos، بعد finalement هاد الفيديو اللي حنديرو لكم اليوم ما طلعش. قلت لكم ثلاثة، normalement طلعوا ثلاثة. مرة ما وريت لكم واش لازم لكم دوزان من مسطرة كبيرة و تاع 100، وهذا l'équerre، bon l'équerre، وهذه la courbe، هذه la courbe وهذا l'équerre. عندكم ممحى وقلم وورقة كبيره. Voilà. دوكا نعاود ندير لكم، مور ما درت لكم هذيك la vidéo تاع واش لازم لكم دوزان، دوكا لازمنا ورقه، هذيك الورقة تكون كبيرة تاع les patrons اللي نخدمو بها. Bon، عندكم دائما باش نديرو les lignes de construction، نديرو les lignes اللي نسحقوهم اللي نخدمو بهم la ligne de taille و d'épaule و de poitrine و تاع la taille. ندخلو في la feuille، ندخلو في la feuille، voilà، في le bord ندخلو هنايا، راكم شايفين، ندخلو من لهنايا 5، من الفوق نحطو تانت ب 5 ونديرو l'encadrement تاعنا، واللي هو نديرو هنايا في devant، نديرو la ligne de devant اللي خديناها من الكتف la taille اللي هي 46. وهنايا هذه c'est قاعده، هنايا من الفوق نديرو la ligne de poitrine، تقسيم تاني تعطينا هي 103. واش عندنا les mesures؟ 103 تقسيم تاني تقسيم 2 تعطينا 51 et demi plus 15، هذه قاعده.